السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على رسول الله. من شركة رونو في المانيا جينا لكم نضربوا طلة. كاين خوتي سيارات رونو، كاين سيارات اوبل، هالك الاعلام تاعهم. معناتها خوتي راح نلقاو رونو هنا الجديد واوبل الجديد. المهم صلي على النبي تربح، واشترك معنا، فعل الجرس، اضرب اللايك، دعم خوك، وان شاء الله. سيارات خوتي هام ليك، الله يبارك ما شاء الله. كاينين طوموبيلات جدد شابين، كاينين مستعملين خوتي. ودوكا خوتي ندخلوا شوية شوية نصوروا لكم. مثلا كيما الرونو خوتي ما نقعدوش نصوروهم كاع، نصوروا حبه رونو قديمة وفي جديد ونمشيو باش نتوما تستفادوا. هذا هما الصح. المهم اضرب اللايك، دعم خوك، صلي على النبي، وان شاء الله ربي يرزقك الحلال ان شاء الله. صلي عليه. عندنا العود احمد، صلي على رسول الله. خوتي انيسيال خوتي حبه شابه من الاخر خوتي، 49,000 اورو، هذه 1,200,000,000 خوتي بزاف. انا بالنسبة لي نحكيك على نفسي انا خويا العزيز، هذه طوموبيل صح رانا في la maison، يعطوك ال garantie ويعطوا لك الدنيا من الدنيا وكاع، بصح يا العزيز اسمها رونو خويا، رونو بعدك كوليوس هكا 49,000 اورو يا حبيبي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم انيسيال باريس وكاع ويديروا لك في هذيك 49,235، 2023، 99 كيلومتر، ديازل. ديازل ما دخلش الجزائر، لكن خوتي كاينين اللي بنزين، معناتها خوتي السعر تقريبا كيف كيف. صلي على رسول الله. وراك في la maison تاع رونو، معناتها عندك ال garantie وعندك les pneus تاع الصيف في الشتاء والشتاء في الصيف. اشترك معنا، فعل الجرس، صلي على النبي. روح الطوموبيل اللي قدامها، الطوموبيل اللي قدامها خوتي ثاني طوموبيل زينة شابه. كاينه هذه وكاينه هذه في الكحل وكاينه هذه في الكحل. تقريبا خوتي السعر هذا 36,000، 35,000، وهذه 30,000، بيناتهم يمكن ال kilométrage. راح تشوف نروحوا الحاجة الاولانية، رونو اوسترال 2023 essence، 19,300 كيلومتر، السعر 36,335. معناتها خويا العزيز تدخل للجزائر، عندها التفاصيل تاعها دايرينهم شابين، بصح خويا العزيز 36,000 ثاني شابه. انا نحكي لك على نفسي، ن préférer نشري طوموبيل المانية وما نشريش طوموبيل فرنساويه. اللي حب ياكل يروح les Français، واللي حب يكسب طوموبيل زينة يروح les Allemands. المهم هذه هي. صلوا على رسول الله ونروحوا للكحله نشوفوا شحال ال kilométrage تاعها. صلوا عليه. جينا لهذه ثاني رونو كيما الاولانية، اللهم صل وسلم عليك. اوسترال 2022 تدخل الجزائر، essence، 19,750، 35,000، هذيك دير 36,000، بيناتهم عام، بيناتهم 1000 اورو. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. خاوتي ما نقولكمش شحال السومه بالجزائريه، خاوتي نولي نقول السعر بالاورو، وانتم خاوتي شوفوا كيفاش. واحد يقول لك ديرنا بسعر البنك، واحد يقول لك على ما ديرناش بسعر السكوار، واحد يقول لك سوق السوداء، واحد يقول لك علاش تقولنا بالجزيريه. المهم خاوتي صلوا على رسول الله، ضرب الله دعم خوك واشترك معنا وصلي على النبي تربح. روحوا اللي قدامها، نروحوا هذه اللي قدامها خاوتي، هذه دي 30,000 اورو تقريبا 600 مليون جزائرية. الداخل خاوتي التفاصيل كاع كيف كيف، levier de vitesse تقول كربوعي يعني ماشي شباب. 30,500 اورو، 23 كيلومتر ماشية، essence، Neuwagen، معناتها 2024 ولا 2023 وما مشاتش يسجلوها في 2024، 140 PS. خاوتي كاين طوموبيلات على بالكم ما يمشوش في 2023، يقعدوا غير 0 كيلومتر، 23 كيلومتر، 22 كيلومتر. كي يدخل عام جديد واش يديروا؟ يعاودوا يقلبوا لهم الكوار 2024. اللهم صل عليك يا رسول الله. نروحوا للطوموبيل اللي قدامها، اضرب الله يدعم خوك. على بالي بلي تقول لك قويت علينا وكاع، بصح انا ثاني راني نعيا وواحد ما يحس بيا، نعيا ونخرج ونهضر ونبلبل ونجيب المعلومات وانت تتفرج وتخرج. المهم ضرب الله يدعم خوك، صلي على رسول الله. طوموبيل هذه الزينة الشابة، حاجة المليحه فيها ال couleur تاعها. صلي على النبي تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال. هايلة. شنو خاوتي السومه تاعها تاع تشري مرسيدس ولا؟ اركانا، اركانا هذه زوينه، هذه ثاني كيما هي. دوكا نجيو نصورو نشوفو ال kilométrage ونشوفو السعر. حنا السعر هو اللي يهمنا. 31650 اورو، 2022، essence، 19350، تدخل للجزائر خويا العزيز. رونو اركانا. صلي على النبي تربح، واضرب الله يدعم خوك، ونروح للطوموبيل اللي قدامها. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نجول هذه ثاني رونو اركانا بعد ما صورنا خوتها في ال orange. هذه دير 31000، هذه دير 27670 اورو. الله يبارك. حتى رونو ولات حابة تتطور. بكري كانوا يديروا واحد les modèles غير carré، دوك على بالك العالم تطور، ولا هما ثاني حبوا يديروا حاجة مقلبزه وكاع. 2022، hybride، بنزين، 29881 كيلومتر، تدخل للجزائر 27670 اورو، 143 PS. صلي على النبي تربح، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ونروحوا اللي قدامها، ما فيهاش السعر، ما كلها نصوروها خوتي. انا الحاجة اللي ما فيهاش السعر ما نصورهاش. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نروحوا اللي قدامها خوتي، زينة وشابه وهايله. صلي على النبي تربح مرة اخرى خويا العزيز. هذه قال له لوغان وكملت قرايتها واسمها جوكير. جوكير من داخل نلقاو كاع ما كان لاه، خاطر رانا في la maison تاع رونو في فرنسا، في المانيا سامحولي. داسيا زوينه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. والسعر السعر السعر، بكيلي على السعر. داسيا جوجير 22 كيلومتر، essence، Neuwagen، حب يقول 2023 وسجلوها 24، سبعة بلايص، siebensitzer، 22685 اورو. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نروح للطوموبيل اللي قدامها، صلي عليه واضرب ال like. سانديرو يا جدك، سانديرو واخيرا تلاقيت بها في المانيا يا محاينك. سانديرو خوتي دير 16935 اورو، حب يقول واحد 350 مليون جزائرية يا خويا، راهي ولات بقيمتها سانديرو. حنا على بالك طوموبيل ما تنجحش كاع في العالم، في الجزائر تنجح. الجولف 8 عمرها لا نجحت في المانيا، نجحت في الجزائر. هادو سانديرو عمرهم لا نجحوا هنايا في فرنسا، ما يدوروش بيهم. حنا في الجزائر يا محاينك en pagaille، معناتها حنا ننجحوا الطوموبيل يا جدك. ومن بعد تغلى علينا، كي يغلوا علينا يقول لك راهم غلاو علينا. الله يبارك ما شاء الله. المهم 2024، 100 كيلومتر ماشيه، غاز، auto gaz، تمشي بالغاز، 16935، 101 PS. اضرب الله يدعم خوك دائما وابدا، وصلي على النبي تربح، هو اللي يشفع فيك يا جدك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نجو هذه الطوموبيل، هذه سبرينغ، اباك يولي اقسم بالله وليت ما نعرف اسماواتهم. داسيا قلبز وسقم، parce que داسيا ولات تابع رونو، شراتها رونو كيما سكودا، كيما شركة سكودا شراتها فولكس فاجن. هذيك طوموبيل سبرينغ électrique، ها تغلط ولا طوموبيل غير صغيرة شابه هايلة. السعر تاعها 16490، ماشي 10 كيلومتر، électro، معناتها تمشي électricité directe. هذه ما تصلحش للجزائر parce que مازال ما داروا لناش هذوك الاخرين. 45 PS، معناتها طوموبيل صغيرة هايلة. شو 16400 اورو ثاني هايلة، 350 مليون هذه شوية، 350. اللي عنده الدراهم مرحبا به في العالم ال électro. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه، ضرب الله قدام خوك، وروح الطوموبيل اللي قدامها. الطوموبيل اللي قدامها معشوقة الجماهير، ولا يحبوها بزاف بزاف، يحبوها في l'Afrique، surtout حنا في الجزائر، تونس، المغرب. هي يقولوا لها رونو كانغو، حنا نقولوا لها كونغو، وهي ما اسمهاش كونغو. دوكا نقول لكم واسمها، دائما نغلطوا حنايا. كونغو ما اسمهاش كونغو، اسمها كانغو. فهمتوا خوتي؟ المهم راح نشوفوا السعر. من الاخر السعر تاعها 30,695، معناتها بالجزائريه تروح واحد قريب 700 مليون. Neuwagen 2024، 22 كيلومتر، essence، vitesse تاعها عادي. لا اله الا الله، 131 PS. صلي على رسول الله وروحوا للطوموبيل قدامها واضرب الله دعم خوك. الطوموبيل اللي قدامها خويا العزيز Renault Mégane، هذه ثاني حبوها بزاف في الجزائر، شحال سقساوني عليها. Neuwagen هذه جديده، 2024، دير 40,000 اورو، 40,690، معناتها خاوتي دير وحده تقريبا قريب 900 مليون هكذاك، واحد 900. شوفوا دايرين العفسة تاع ال électrique. المهم دنيا مدنيا، قلت لك بداو ثاني يديروا ال touch screen، بداو يسقموا، بداو يكوبيو على المرسيدس ويكوبيو على Mégane. شابه هايله، الله يبارك، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي اروح نوريكم Neuwagen 2024، 22 كيلومتر، électro. électro هذه خاوتي، يعني ما تدخلش الجزائر. 40,690، 131 PS، parce que électro خاوتي ما باش وقتاش يطلقوه في الجزائر. هذه تديها ما تمشيش essence، غير électro. صلي عليه. نروحوا اللي قدامها خاوتي، اللي قدامها كيما هي Renault Mégane، انا شفناها في الفيديو اللي قبلها باش ما نقعدوش نباكليو خاوتي. والسومه، السومه ثاني كيف كيف، 40,690 و électro، ماشي 22 22 كيلومتر، 131 PS. هذه هي خاوتي، باش ما برك ما نصمطوش. كاين هذا الزوج كيف كيف، وهذه ثاني يمكن ثاني كيما هما. صلوا على رسول الله. نروح للطوموبيل اللي قدامنا واضرب الله دعم خوك يا جدك. هذه السيارة اللي قدامكم حنا في الجزائر يقولوا لها كونغو، ما اسمهاش كونغو، واسمها كانغو. هذوك اللي يتفلسفوا بزاف دائما يكتبوا لي راك تغلط انتم قلتوا لي تغلط في الحروف، انا نهضرهم بالالمانيه، هذه ماشي بالالمانيه، كانغو اسمها كانغو. صلوا على رسول الله. نجو لهذه Renault Mégane، هذه خاوتي في ال gris بعد ما شفنا خواتاتها في الكحل، الله يبارك ما شاء الله. صلوا على رسول الله. قلت لكم خاوتي ولاو Mégane، Renault راهي طورت. المهم électro هذه ما تدخلش الجزائر parce que ما عندناش العفسيس. 19,200 كيلومتر، 2022، 33,970 اورو. والطوموبيلات تاع المستقبل هذو هما électro، parce que في 2029 و 2031 ما يبقى لا essence لا مازوت في المانيا. هضروا عليه هذاك النهار، قال لك c'est bon، الكاميوات لا والو، كل شيء électro باش تولي البيئة نظيفة. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، واضرب الله دعم خوك، وصلي على النبي تربح، واشترك معنا ولا تكن من الحاسدين. نروحوا الطوموبيل اللي قدام هذه الزينة هذه، صلوا عليه. طوموبيل هذه الزينة خاوتي دير 18,000 اورو و50. Clio شابه هايلة، هذه ثاني سيارة يحبوها بزاف الجزائريين، توانسة، مغاربة تاع المغرب العربي. حنا ما على باليش تقريبا كاع نفكروا كيف كيف، ما على باليش اذا البيئة تاعنا كيف كيف ولا والله ما على بالي. المهم الحاجة اللي تنجح في تونس تنجح في المروك تنجح في الجزائر، واللي تنجح في الجزائر تنجح ثاني في البلدان الاخرى. عندك ال vitesse برك صامت، شوف شحال مشي شباب، قلبوزه شغل تاع بكري. المهم عمي دير 18,000 اورو، 22 كيلومتر، Neuwagen معناتها 2024، vitesse عادي و67 PS. الدنيا مدنيا والحياة حلوة، ها الله يبارك. نروح للطوموبيل اللي قدامها، خوتها وبنت عمها لكن في ال couleur واحد اخر. وشنو ضرب ال like ودعم خوك وصلي على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نجو قلنا لهذه ال Clio الزينة هذه، كي راني نقول لكم صلي على النبي معناتها ماشي راني قايل اخطا واحد قال لك كثرت. كيفاه كثرت يا البقري؟ راني نقول لك صلي على النبي تربح، هو اللي يشفع فيك، ماشي الطوموبيل كي راك تشوف فيها تنجحك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه خوتي واشتركوا معنا. قلنا على بالي بلي قويت بصح لا غالب عمي، وهذا راه يتعب، راه يخرج، راه يصور، راه يطربق، البرد، الهضرة، تبلبيل، جيب المعلومات، قبل طوموبيلتك روح حوس على شركة باش تصور لهم حاجة جديدة. مع الاخر هو ال like ما يديرها لكش، ما يشتركش معاك، يشترك غير مع تاع الشطيح والرديح والتبهليل. المهم اللهم صل عليك يا رسول الله. طوموبيل جديده، 2024، 22 كيلومتر، غاز، 19890 و101 PS. الشبوب والهبوب، صلوا عليه تربح ويضرب الله. نزيدو نعاودو لكم، نجو الطوموبيل هذه اللي قدامها اوبل. قلت لكم باللي هذه الشركة اوبل مع رونو مخلطين خاوتي هنايا. المهم، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 27560 خاوتي، الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك، زينة زينه. يا محاينك Grandland، يا محاينك ولا Grandland en français. الله يبارك، ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. روح شوف السعر، 2023، 99 كيلومتر، essence، vitesse عادي، 131 PS، والسعر 27560 اورو. صلى على رسول الله مرة اخرى واشترك مع اخوك يا جدك وضرب ال like. هاي خوتها وبنت عمها، نصوتوا ليها كيما خوتها اللي راهي الاخر Grandland، 27560 اورو. هذه كيف كيف خاوتي، والله نفس السعر، نفس كل شيء خاوتي. ما كان لها نصوروها باش ما نصمتوش عليكم، باش ما نحبش انا يا خاوتي نقعد نباكلي. هذه Grandland، هذه ثاني خاوتي Grandland ثاني كيما هي. السعر تاعها 27560 ثاني خاوتي. خاوتي ما نحبش نعاود الطوموبيلات. المهم نروحوا للطوموبيل اللي راهي قدامها. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه واضرب الله، يدعم خوك ولا تكن من الحاسدين، واشترك مع اخوك يا جدك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 31910 اوبل كورسا، شابه هايله، 31000 ثاني هايله، 31000 خويا راهي قريب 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 700 مليون، 680 هكذاك. او اوبل كورسا بعدك الشبوب، شابه وحنونه وهايله وصغيره وكاع وكل شيء، بصح حبيبي 31000. او المهم انت يا ضربت قرعي، جاب لي هذه 2024، 50 كيلومتر ماشي، électro، 31910، 136 PS. صلي على الرسول وضرب الله، يدعم خوك، ونروحوا للطوموبيل اللي قدامها. الطوموبيل اللي قدامها خوتي ثاني اوبل كورسا، اوبل كورسا شابه هايله. بصح شنو السعر التحالي؟ ماشي هايل، 30745 اورو. يا ابن عمي شحال غالية بالنسبة ليا. كاين ناس يعشقوا فيها، يقول لك رخيصة هايله. انا يا خويا نحكي الصح، حنا انا في la maison كاع وكل شيء، بصح يا خويا غاليه. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادو تقريبا سيارات كاع جدد في عامهم. Neuwagen، كي تكتب Neuwagen معناتها خويا العزيز هاب يقول سيارة جديده. 11 كيلومتر، électro، 136 PS، 30745 اورو. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله واضرب الله يا جدك واشترك معنا. نروح الطوموبيل اللي قدامها على كل حال. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الطوموبيل اللي قدامها ثاني اوبل كورسا، والسعر تاعها باش ما نقعدوش نباكليو كيما خوتها اللي قدامها. طوموبيل جديده، 2024، 20 كيلومتر، électro، 136 PS، 32950 اورو. هي اللي ماشي شابه هذيك، 32000 يا غالية هو. صلى على رسول الله. قلنا الله غير هو اللي يشفع فيك، ما يشفع فيك حتى واحد. يماك اللي تحبها تقول لك نفسي نفسي، مرتك اللي تحبك تقول لك نفسي نفسي، ولادك انت اللي تموت عليهم وراك حياتك complet وانت تقول ولادي ولادي، يقول لك نفسي نفسي. غير النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك امتي امتي. المهم اضرب الله تاعهم خوك وصلي على رسول الله واشترك معنا. نروحوا الطوموبيل اللي قدامها. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.